هاي، انا دقاشة في قناة تي تايم وذ نيكون. رجعت لكم فيديو جديد. الفيديو ده هيكون ملخص الحاجات اللي انا قريتها في شهر يناير، في كتب قدرت اخلصها، في 4 كتب ما كملتهاش بس هتكلم عنها بشكل موجز. اول حاجة هبدأ بالكتب اللي انا خلصتها. طبعا انا كنت قلت في خططي للقراءة في فيديو العودة بتاعي ان انا ناوية اقرأ الروايات اللي فازت بالجوائز، الروايات والكتب اللي فازت بالجوائز خلال السنة اللي فاتت. فده معظم القراءات الشهر ده كانت تتبع الخطة دي. أول حاجة قريتها كانت رواية The Heart Goes Last لمارغريت أتود. دي كانت عشان مارغريت أتود فازت بجائزة فرانز كافكا السنة اللي فاتت. الجائزة دي ما بتاخدهاش عن رواية معينة، بتاخدها عن مجمل أعمالها. فأنا قررت إن أنا أختار واحد من أعمالها الأخيرة أقراه، وكانت الرواية دي رواية ديستوبيان بتدور في مستقبل شبه قريب. بتتكلم عن انهيار في الاقتصاد، انهيار في المجتمع بيؤدي ان ناس كتيرة بتبدأ تفقد وظائفها وبيفقدوا منازلهم، بيفقدوا كل حاجة، والأثرياء بينقلوا لمجتمعات منغلقة على نفسهم. بنتتبع في الرواية دي بطلين هم زوجين، نسيت اسمهم خالص. بس الزوجين دول هما كل واحد فيهم كان بيشتغل وظيفة كويسة، وهما اتنين فقدوا وظائفهم وعايشين في عربيتهم وحالتهم سيئة جدا. في الآخر بيشوفوا إعلان عن مجتمع بيقبل الناس إن هما ييجوا يعيشوا في المجتمع ده، بس في خدعة. ودي الصراحة الخدعة دي هي اللي شدتني للكتاب ده، إن هما في المجتمع ده بيعيشوا شهر في بيت وشهر بيعيشوا في سجن كسجناء بس، وبعدين يرجعوا تاني يعيشوا في البيت. فبيحصل تبادل، بيحصل ان على طول في اكتفاء في المجتمع ده. الفكرة دي هي اللي شدتني جدا للرواية في الاول، والصراحة بعد ما قريتها خاب املي جدا. الرواية في الاول كانت بتفكرني بفيلم ذا ترومان شو بتاع جيم كاري، وده الصراحة اللي شدني. لكن بعد كده الرواية اتقلبت لفيلم جاسوسية غريب جدا. الاحداث ما بقتش مقنعه خالص. النص الاولاني من الروايه كان ممتع، واحنا بنشوف الزوجين دول وهم بيدخلوا المجتمع ده، وايه اللي بيحصل في المجتمع ده، وايه الحاجات الغريبه اللي بتحصل، والتغيرات اللي بتطرأ على الزوجين نفسهم بسبب حياتهم في المجتمع ده. النص التاني بيقلب جاسوسيه، بيقلب ان هم زي فيلم ملاحقه ملوش اي معنى. والنهاية كانت غريبة جدا. بصراحة ما استمتعتش بالرواية، اديتها 2 أو 3 نجوم. وخاب املي. دي ما كانتش اول حاجة اقراها لأتود، بس كنت متوقعة ان هي تعجبني اكتر من كده. بعد كده قريت رواية لينكولن اند باردو لجورج ساندرز، ودي الرواية اللي فازت بالبوكر البريطانية السنة اللي فاتت. الرواية دي انا كنت متوترة جدا، مش عايزة اقراها في الاول لان هي مكتوبة بطريقة غريبة. اول حاجة مكتوبة بشكل سكريبت مسرحية. انا ما بحبش المسرحيات قوي، يعني المسرحيات والشعر دول اقل نوعين بحب اقراهم. ورغم كده المفاجأة ان اكتر كتابين حبيتهم الشهر ده، واحد مكتوب بشكل مسرحية والتاني قصائد نثرية. المهم نتكلم عن كتاب لينكولن اند باردو. الكتاب ده ببطء بدأت أحبه. في الأول ما كنتش متقبلة أسلوب الكتابة خالص، أحاول ألاقي صور لشكل أسلوب الكتابة معمول إزاي وأحط صورتها هنا، بس أسلوب الكتابة كأنه سكريبت مسرحية، يعني بيتقال الجملة واسم الشخصية اللي قالتها وهكذا. الكتاب كله كده بيجمع ما بين شخصيات وما بين المفروض وثائق متاخدة من كتب عن إبراهام لينكولن. الرواية فكرتها الأساسية موت ابن إبراهام لينكولن لما مات بالتيفود. الرواية كلها بتدور في يوم واحد اللي هو يوم دفن ويلي ابن لينكولن. الرواية معظمها من وجهة نظر الأشباح اللي لسه أرواحهم موجودة في المقبرة دي، وشبح ويلي لينكولن نفسه، وتفاعلوا مع باباه وهو بيزوره بعد ما كل الناس مشيت، وباباه رجع تاني عشان يزور المقبرة ويشوف جثة ابنه تاني. الرواية حلوة جدا جدا جدا. انا متوقعش انها تعجبني كده. هي المفروض دي رواية جورج ساندرز الاولانية، بس هو كاتب امريكي قديم بيكتب معظم كتاباته قصص قصيرة وكتابات غير روائية. فدي روايته الاولى وكسب عنها البوكر. فالصراحة ناس كتير كانت بتشيد بالرواية دي، وانا كنت متشككة منها بس عجبتني جدا. بقى ان الرواية بتتكلم عن حاجات كتير في في فترة حكم لينكولن. بتتكلم عن العبودية، بتتكلم عن الحرب الأهلية، وكانت بدايتها
ظاهرة جدا في الرواية دي، وبتتكلم عن حكم لينكولن نفسه، رأي الناس فيه هو كرئيس. كمان بتطرح في تحدث عن الدين والروحانية. الأشباح اللي في الرواية دي هم الأبطال الحقيقيين، عدم تقبلهم أو عدم إدراكهم إن هم أشباح وإن هم ناس ماتوا ساعات كان بيبقى مضحك وساعات كان بيبقى محزن جدا. كلهم متخيلين إن هم مريضين أو عيانين، وهيقوموا تاني، أو حد هيلاقيهم ويصحيهم، أو بشكل ما أو بآخر مش هيفضلوا في المكان ده. فببطء بيبدأوا يدركوا ان هم ميتين وان هم مجرد اشباح. الرواية ممتعة جدا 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 وارشحها بقوة. بعد كده قريت مجموعة قصائد لخالد صدقة اسمها كلهم يركضون خلفك. ودي مجموعة حلوة جدا، هي عبارة عن قصائد نثرية، مش شعر تقليدي. انا بدايه معرفتي عن خالد صدقه كان عن طريق اكونتاته على الفيسبوك وعلى الانستجرام، وبدايه معرفتي بيه كانت عن طريق رسوماته قبل ما اشوف كتاباته. رسوماته حلوه جدا رغم انها سوداويه شويه وبيحيط بيها جو من الكآبه والاكتئاب، بس جميله قوي. طبعا المجموعة عجبتني جدا، بس انا كان نفسي الكفر بتاعها اللي هو هحطه هنا هو اللي رسمه، بس انا كان نفسي ان يكون المجموعة نفسها فيها من جواها رسومات اكتر، ليه؟ لانها رسوماته وكتاباته بتمشي في نفس الجو مع بعض. بصراحة الكتاب قريته بسرعة، كان ممتع قوي وارشحه ليكم. بعد كده قريت كتاب الغريبة مليكة وفقير، ترجمة حسين عمر. بالمناسبة روايات The Heart Goes Last و Lincoln in the Bardo للأسف لسه ملهمش ترجمة. أسمع إن Lincoln in the Bardo تقريبا في طور الترجمة أو تم ترجمتها بالفعل، مش متأكدة من الموضوع ده. لو ليها ترجمة فعلا هحط اللينك بتاعها في الديسكريبشن بوكس، بس الروايتين دول على حد علمي حتى الآن متمش ترجمتهم. أما كتاب الغريبة لملكة وفقير ده ترجمة حسين عمر. ده كتاب سيرة ذاتية لملكة وفقير. انا صراحة قبل ما اقرأ الكتاب ده ما كنتش اعرف اي حاجة عن ملكة وفقير، ما اعرفش هي مين. ففي مقدمة في الكتاب ده بتوصف هي مين وبتوصف ايه سبب شهرتها واشتهرت ليه، فده مفيد للي زي اللي ما يعرفوش هي مين. بعد ما بدأت اقرأ الكتاب ده اكتشفت ان ليها كتاب مذكرات تاني اسمه السجينة، وده كان المفروض اولى ان انا اقرا قبل ده، بس كنت بدات الكتاب ده بالفعل، فصراحه ما حبيتش ان انا اقفل وابدا السجينه تاني وارجع لده، فكملت قرايه ده. الكتاب يعتبر نظره مهمه جدا للسجينه السياسيه، بيتكلم عن تغيراتها النفسيه والتغيرات اللي حلت في شخصيتها بعد سجنها، وايه اللي حصل فيها خلال فتره السجن، الصعوبات اللي واجهتها بعد ما خرجت من السجن، وحياتها اللي ما رجعتش تاني زي ما كانت. برضو الكتاب بيتكلم عن ظروف كتابتها لكتاب السجينة والشهرة اللي هي لقتها بعد ما نشرت الكتاب ده. هو كتاب لطيف استمتعت بيه، بس ما كانش كتاب مبهر قوي. بعد كده قريت The Altered History of World Sparks، ودي جرافيك نوفل. كنت حصلت على النسخة الإلكترونية المجانية منها عشان أعمل عنها ريفيو عن طريق موقع نت جالي. الصراحة هي لطيفة بس قصيرة جدا جدا جدا. دي قصة مصورة بتتكلم عن بنت اسمها ويل سباركس عايشة في مدينة، بتكتشف في المدينة دي ان فيها زي مكتبة بتضم كتب عن حيوات الناس اللي في المدينة كلهم، وكتاب كل شخص في المدينة له الكتاب بتاعه بيحكي ايه اللي بيحصل في يومياته. وهي بتلاقي الكتاب بتاعها وبتاخده وبتحاول تغيره، تكتب فيه حاجات حلوة تحصل لها عشان تبقى أكثر شهرة في المدرسة، أو يجي لها أصدقاء مشهورين وهكذا. طبعا الموضوع ده بيكون له عواقب وبتأثر عليها. مش هقول عنها أكتر من كده لأنها سنة قصيرة وأنا شبه حكيتها كلها، بس كانت لطيفة قوي فأنا استمتعت بيها. بعد كده قريت رواية القريبة كاف ياسمينة خضراء. دي قريتها جزء من مبادرة سارة حسين، هحط اللينك قناة اليوتيوب بتاعتها في الديسكريبشن بوكس. كانت اقترحت ان احنا نقرأ كتاب لكاتب من الجزائر وكتاب لعبد الرحمن الشرقاوي بمناسبة معرض القاهرة دولي الكتاب، بما ان دولة المعرض هي الجزائر وشخصية المعرض هو عبد الرحمن الشرقاوي. فانا اخترت رواية القريبة كاف للكاتب الجزائري ياسمينة خضراء. انا كنت قريت له كتاب قبل كده اسمه خرفان المولى وكنت استمتعت بيه جدا، فاخترت ليه كتاب تاني. قريبة كاف دي رواية قصيرة و تقريبا بتدور رعب نفسي شوية، بس هي مش رعب، هي
هي الرواية عبارة عن زي مونولوج مطول داخل عقل شخص مضطرب نفسيا لأبعد الحدود، بيتعرض لحاجات كتيرة خلال طفولته لحد ما بيكبر، بيشوف قصة باباه قدامه وهو طفل بعد ما اتقتل وتم التمثيل بيه، مامته بتهمله تماما على حساب أخوه، وحاسس بالإهمال من كل الناس بما فيهم القريبة كاف اللي احنا بنبدأ نتعرف عليها أكتر فأكتر من خلال كلامه عنها. الرواية حلوة، مش عايزة أحرقها لأن الكشف التدريجي والبطيء للأحداث هو اللي خلاني أستمتع بيها جدا، فأنا أنصحكم بيها، خصوصا إنها رواية قصيرة قوي، فأعتقد حوالي 120 صفحة، فهي ممتعة جدا في القراية. كده قريت آخر حاجة خلصتها خلال الشهر ده كانت محاضرة نوبل بتاعة كازو إيشيجورو. هحط اللينك بتاعها في الديسكريبشن بوكس لأنها متاحة أونلاين اللي عايز يقراها. دي محاضرته عن اللي ألقاها بعد ما فاز بنوبل، غير طبعا خطاب استلام الجائزة ده قصير، لكن دي محاضرة طويلة بيتكلم فيها عن هويته ككاتب انجليزي بس من اصل ياباني، وازاي بدأ في مجال الكتابة. طبعا استمتعت جدا ان انا اعرف ان هو حلم الكتابة بالنسبة له ما كانش حلم دائم، هو تقريبا الحلم جاله بعد ما اتقبل في ان هو يدرس الكتابة. قبل كده كان نفسه يطلع مغني روك. طبعا بيتكلم عن ظروف كتابة أول رواية ليه، ظروف الكتابة عن اليابان، وإزاي إن اليابان اللي في مخيلته غير اليابان الحقيقية، غير اليابان اللي الناس بتفترض إنه منها، وحاجات تانية كتيرة. طبعا أنا ده من كتاب نوبل تقريبا قليلين قوي اللي أنا كنت قارية لهم حاجات وكنت بحبهم قبل ما يفوز بنوبل. أنا قريت له رواية بقايا اليوم، وقريت له عندما كنا يتامى، وقريب هقرا له رواية Never Let Me Go. فأنا بحب كتاباته جدا. رواية بقايا اليوم دي من رواياتي المفضلة على الإطلاق. فأنا استمتعت إن أنا أقرأ محاضرته. بعد كده هتكلم عن الكتب اللي أنا ما كملتهاش خلال الشهر. في منهم 3 كتب غير روائية، دي كلها فازت بالجوائز. كتاب Evicted، وده بيتكلم عن مشكلة هي مشكلة سائدة في أمريكا، فهو بيطرحها من خلال 8 عائلات مختلفة. مشكلة اللي هو الناس اللي بيتم طردهم من منازلهم لأن هم ما سددوش الإيجار. حسيت الموضوع محدد قوي لمنطقة معينة ولنطاق معين، فما كنتش مستمتعة بيه. بعد كده كتاب The Invention of Angela Carter، وده بايوجرافي، وتقريبا البايوجرافي الوحيدة عن أنجيلا كارتر. الكتاب ممتع، بس انا نفسي ما قريتش حاجه لانجيلا كارتر، وهي كاتبه انجليزيه بتكتب في الخيال العلمي والفانتازيا. انا ما قريتلهاش وحسيتش ان انا منجذبه كفايه ان انا اقرا الكتاب ده وان هو يشدني بعد كده اقرا اعمالها. ممكن لو قريت اعمالها ارجع تاني للكتاب ده، برضو ما قدرتش اكمل الكتاب ده. وبعد كده كتاب ذا ويكد بوي، وده كتاب شدني بسبب ان هو بيتكلم عن ولد صغير قاتل، لكن اسلوب الكتابه ما استمتعش بيه خالص. هو بيتكلم عن ولد عنده 13 سنه واخوه عنده 12 سنه، وبيقضوا اسبوع كامل، بيتتبع اسبوع كامل كانوا بيعملوا فيه مغامرات وكده، وفي الاخر الناس بتكتشف ان هم قاتلين مامتهم وسايبينها في اوضتها وقافلين عليها طول الاسبوع ده، وعمالين ينصبوا على الناس وياخدوا منهم فلوس باسم ان مامتهم عيانه لحد ما بيتكشفوا. انا قريت الجزء ده وما كملتش الجزء اللي تم فيه المحاكمه بتاعهم وايه اللي حصل بعد المحاكمه، لان اسلوب الكتابه ما كانش ممتع خالص. بقى اخر حاجه كنت حاولت اقرا مجموعه قصصيه لعبد الرحمن الشرقاوي اسمها احلام صغيره، بس اسلوب الكتابه بتاعه حلو جدا جدا جدا، بس ده ما كانش كافي ان انا استمتع بالمجموعه القصصيه دي. اعتقد ان كان ممكن استمتع لو كنت قريت له واحده من رواياته المشهوره زي الارض او الفلاح، بس مجموعه قصصيه ما استمتعتش بيها خالص، لان في افكار كتيره ما حسيتش ان انا موافقه على الافكار دي، فما كانش عندي قابليه ان انا اقراها. دي كل الكتب قريتها في شهر يناير. شهر فبراير لسه ببدأ اقرا فيه حاجات، بس هقول لكم عن 2 ماراثون للقرايه انا بشارك فيهم في الشهر ده لو انتوا عايزين تشاركوني. في ماراثون اسمه ان لافاثون، وده انا هشارك فيه اول فبراير لحد 14 فبراير لان هو بمناسبه عيد الحب، وده هنقرا فيه كتب رومانسيه بشكل عام. التحديات بتاعته اول تحدي كتاب لكاتبك الرومانسي المفضل، كتاب بالحبكه الرومانسيه المفضله عندك، كتاب عن امير او اميره،
كتاب بيدور احداثه في مكان نفسك تقضي فيه عيد الحب. واخر حاجه كتاب عليه لون بينك او احمر على الكفر. انا اخترت التحديات دي 3 كتب، ال3 كتب دول بيوافقوا كل التحديات. انا قررت هقرا بيبر تاونز لجون جرين، و ذا هيتنج جيم، قصه ليتل ميرميد. دي الحاجات اللي هقراها للماراثون ده. اما الماراثون التاني اللي هيكون هقراه في النص التاني من الشهر هو اسمه يونيكورن ريداثون، وده تقرأ اي كتب عن مخلوقات سحرية. وانا قررت اختار اليونيكورن لان قناة اسمها اليونيكورن وانا بحب اليونيكورنز. ففي 3 كتب هقراهم، هو The Last Unicorn ورواية ستاردست وكتاب زومبيز فيرسز يونيكورنز. هتكلم اكتر عن الكتب دي، انا لسه معرفش عنها كتير مع نهاية الشهر. اتمنى الفيديو ده يكون عجبكم، ولو عندكم اي تعليقات على الكتب اللي انا قريتها او اختياراتي او عايزين تتناقشوا فيها هستناكم في الكومنتات، وهتلاقوا لينكات السوشيال ميديا بتاعتي في الديسكريبشن بوكس. واستنوني فيديو جديد.